انا هذا ضال بقلبي من زمان. عدل. انت شلون قدرت تبقى قوي على الرغم انه انت تعاني من ثقل اللسان؟ ما راح توصل، يعني انت ترك لسانك ثقيل وانت هيك، يعني انا اسف ما أقدر. فانا خواف، مو مال ارجع لوحدي، الدرب كلش طويل وظلمه وانت بعيد، بحيث الشامه هم ما ضايعه بقدي. ومو بس رجعتني من الصفر للكاس ورجعت من النهايه، منين راح ابدي؟ يا عمري، الله الله. حبيبي الله. سجود. الله الله. نعم. بصراحة انت تنسى؟ قول تقريبا تعودت، ما باقي شي واقتنع بالعشرة خلصان، ما دام كل من عرف يختار لاسمه درب ويعوف ذوق القبل يختار قمصانه.